بيعمل ال fake، بجرب يدخل على السلة. هايك يوكشيان، حلوة كثير يا هايك، حلوة كثير يا هايك، شو ذكي. باسل بيلاقي داريان تاونز بال inside game بين لاعبين، شو ممكن يعمل لبرا لمازن منيمنة، ايضا بال open shot مازن منيمنة عن 3 points عم بيسجل مازن، مع ايضا داريان، داريان mid range shot، سجل داريان تاونز، double figures ايضا للتاونز. هشام لعبها ل رودريج يلي بياخذ شوطه كثير حلوة، رودريج عال ليسجل اول سلته بالمباراة، حلوة يا رودريج. هايك قبل 6 دقائق و15 ثانية على نهاية ال game. هايك لباسل، باسل باسل شو ممكن يعمل؟ ايوبي عم يدافع عليه، aggressive عم يكون بال defense الايوبي وزملائه. هشام الحلو jump shot وعم بيسجل هشام الحلو مع هايك، هايك هايك بيروح باتجاه السلة وعم بيسجل هايك.